ها؟ مش خالد. مش خالد. السلام عليكم. ماكش باش تعبت؟ كيفاش مرأة كبيرة عندها السكر؟ ما نجمش اللي دايما ما نجمش خرجهم، يلزم نعمل هكا باش يجيو يتحركوا ولا ما يشوفهاش. تو هذا كلام معناتها؟ هذاك كلام. راك طبيبة راه. ايه طبيبة، يعني عبده قبل طبيبه. هي طبيبة تعدي، فما مرأة كبيرة عندها السكر راه. ما يجيش هذا، كيفاش تقيدت مقبل السنة فيك؟ يا مدام، انا قصيرة في ال guichet راه. ما يجيش هكا معناها. في ال guichet كيفاش؟ أقل حتى فلوس امرأة مريضة عندها السكر كبيرة في العمر وتلوج على سوقاش فينا، ماناش قرسانين نحنا. يا مدام، استنى شوية. وهذا تو مش سخون السبيطار معناتها؟ انا مش زيد انا بحال donc يحلوا هما المسؤولين يتحركوا كان هكاك. وانت ما عندكش امور انسانيه ما تعرفيهاش، هذه ما طبيب انت. والمريض شنو ذنبه بالله؟ ما فهمتش انا المريض شنو هو ذنبه؟ على شوفاج يعني تاخذ تونس. تموت معناتها المراة مريضه، اجا عدي على المراة ومن بعد اي اجا عدي على المراة ومن بعد امشي. هاي العباد في الارياف العباد.